السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلاب المرحلة الثانية فرع الهندسة الصناعية. محاضرتنا اليوم عنوانها Productivity Measurement قياس الإنتاجية. لقد تم التعرف في المحاضرة السابقة على مفهوم الإنتاجية، وهي تمثل العلاقة بين الأوتبوت إلى الإنبوت، العلاقة بين المخرجات إلى المدخلات. وتم التعرف أيضا على العوامل التي تؤدي إلى تحسينها، والعوامل التي تم السيطرة عليها، والعوامل التي لا يمكن السيطرة عليها، وما يؤدي إلى تحسينها. في هذه المحاضرة سوف يتم حساب الإنتاجية بحالتيها Single Factor Productivity Measurement and Multi-Factor Productivity Measurement. It is based on the input. The model can be applied to any manufacturing organization or service company. وهو عبارة عن نموذج يمكن تطبيقه لأي منظمة تصنيعية أو شركة خدمية. Number 1. Single Factor Productivity Measurement. Single Factor Productivity is a measure of output against specific input. Partial productivity is concerned with the efficiency of one class of input. مفهوم الإنتاجية الفردية أو لأحد العوامل. الإنتاجية الفردية هي النسبة بين المخرجات الكلية إلى أحد العوامل الفرعية أو أحد الموارد الفرعية، وهي اللي تمثل المادة الأولية والطاقة المستخدمة ورأس المال المستثمر وكلفة العمل وطاقة المكان. فكل عامل من العوامل يمكن عن طريقه حساب الإنتاجية بشكل منفصل عن العامل الآخر. بمفهومها العام partial productivity total input المخرجات total output المخرجات الكلية per individual input على المدخل الفردي أو العامل المنفرد. Number 1. Labor productivity equal total output per labor input. بالنسبة للإنتاجية الخاصة عنصر العمل تؤدي إلى المخرجات الكلية على مدخلات العمل. Labor input is measured in terms of man-hour. وممكن قياس المدخلات والمخرجات للإنتاجية العمل عن طريق ساعات العمل وعدد العمال المنفذين للعملية. Number 2. Capital productivity total output per capital input المخرجات الكلية نسبة إلى رأس المال المستثمر. Number 3. Material productivity equal total output per material input المخرجات الكلية نسبة إلى مدخلات من المادة الأولية المستخدمة. Number 3. Material productivity equal total output المخرجات الكلية per material input على المدخلات الأولية من المادة المستخدمة. Number 4. Energy productivity الإنتاجية التي تتعلق بالطاقة المستخدمة للحصول على المخرجات اللي هي total output per energy input المخرجات الكلية نسبة إلى مدخلات الطاقة. Number 2. Multi-factor productivity measurement قياس الإنتاجية متعددة العوامل. Multi-factor productivity measurement model considers labor, material and energy as major inputs. Is the ratio of net output to the summation of associated labor and other factor inputs. وهي عبارة عن علاقة تمثل المخرجات بالبسط وبالنسبة للمدخلات التي هي مجموعة من عناصر العمل والماكينة والطاقة أو العمل والطاقة والمادة. The index measures the efficiency in the use of all the resources. وهنالك مؤشر يقيس the efficiency كفاءة الاستخدام بالنسبة للمصادر في المنظمات التصنيعية والمؤسسات الخدمية. يدعى partial productivity indicators مؤشرات الإنتاجية الجزئية depend upon factors used وتعتمد على العوامل المستخدمة. It measures the efficiency of individual factor of production وهي تقيس إمكانية أو قابلية العوامل بشكل منفصل نسبة للنظام الإنتاجي. Following are productivity indicators for individual input. وممكن حساب مؤشر الإنتاجية لكل عامل بشكل منفصل من المعادلات التالية. Labor productivity index equal labor productivity of current period per labor productivity of base period. مؤشر الإنتاجية نسبة للعمل يقيس العلاقة بين المخرجات العمل للفترة الحالية نسبة إلى مخرجات العمل للفترة الأولية أو الأساسية. Management productivity index
of current period per measurement productivity of base period. كذلك مؤشر الإنتاجية الإدارية للفترة الحالية نسبة إلى مؤشر الإنتاجية للفترة الأولية. Machine Productivity Index مؤشر الإنتاجية للمكائن Total Output of Current Period per Machine Hours Worked of Base Period، وهي مجموع المخرجات بالفترة الحالية نسبة إلى ساعات عمل الماكينة بالفترة الأساسية. Land Productivity Index هو مؤشر إنتاجية الموقع العمل Land Productivity of Current Period per Land Productivity of Base Period. كذلك مخرجات العمل للموقع أو لمساحة معينة بالفترة الحالية نسبة إلى الفترة الأولية. وكذلك مؤشر الإنتاجية للمادة ومؤشر الإنتاجية للطاقة المستهلكة في الحصول على الوحدات المنتجة. كل عامل على حدة ممكن الحصول على قيمته بتطبيق أحد المعادلات التالية وكما مطلوب في السؤال. سنلاحظ أنه مجموعة من الأمثلة يتم تطبيقها للحصول على إنتاجية المطلوبة وحسب ما متواجد من معلومات بالسؤال. Example: find the productivity if 4 workers installed 720 square yard وحدة مربعة of carpeting من السجاد in 8 hours and compute for the productivity of a machine which produced 68 usable pieces in 2 hours. هنا إنتاجية ل720 وحدة مربعة من السجاد الأرضي نحصل عليه ب8 ساعات. مطلوب حساب الإنتاجية للماكينة اللي تنتج 68 وحدة مستخدمة بساعتين. كما ذكرنا productivity equal المخرجات نسبة للمدخلات. المخرجات هي عدد القطع المربعة والوحدات المربعة اللي تقدر ب720 وحدة نسبة إلى ساعات العمل الكلية هي 8 ساعات وجبة العمل بالنسبة ل4 عمال، يعني مجموع ساعات العمل الكلية لكل العمال 32 ساعة ونحصل على 22.5 وحدة مربعة لساعات العمل. productivity بالحالة الثانية اللي بيها الماكينة تنتج 68 قطعة في ساعتين عمل هي 34 قطعة لساعات العمل المعطى. الإكزامبل اللي بعده calculate the labor productivity for the following operation: 3 employees processed meat insurance policies last week they 8 hours per day 5 days per week. عندنا مجموعة من العمال يعني 3 عمال يعملون 8 ساعات عمل باليوم في 5 أيام بالأسبوع. نحصل منهم على مخرجات 600 وحدة وتطبيق مباشر لإنتاجية العمل. المخرجات نسبة للمدخلات المخرجات هي 600 حالة أو قطعة نسبة إلى 3 عمال في 5 أيام بالأسبوع و8 ساعات عمل نحصل على 5 حالات بالساعة. Example: the production manager at company can currently expect his operation to produce 1000 قطعة مربعة of fiber for each ton of raw cotton. Each ton of raw cotton requires 5 labor hours to process. He believes that he can buy better quality raw cotton which will enable him to produce 1200 قطعة مربعة per ton of raw cotton with the same labor hours. What will be the impact on productivity measured in square yard per labor hour if he purchases the higher quality raw cotton؟ هنا السؤال فكرته انه مهندس ينتج مهندس إنتاج في شركة يعمل على إنتاج 1000 وحدة مربعة من الفايبر من طن من مادة أولية. كل طن من المادة الخام يحتاج إلى 5 ساعات عمل للحصول على عدد المخرجات. فكر إنه ممكن يزيد عدد المخرجات إلى 1200 وحدة مربعة لكل طن من العمل بتغيير نوعية المادة الأولية. فراح يحسب مقدار تحسين الإنتاجية، وكما ذكرنا في المحاضرة السابقة أنه يمكن تحسين الإنتاجية عن طريق تغيير خطة العمل أو عن طريق تغيير أحد العوامل المدخلة
وتحسينها بالتالي راح تأثر على المخرجات الكلية. solution current labor productivity الإنتاجية في العمل الحالية هي مخرجات على مدخلات، وهي 1000 وحدة مربعة نسبة ل5 ساعات عمل في كمية المادة الأولية المستخدمة اللي هي 1 طن، فحصلنا على 200 قطعة مربعة لكل ساعة. بعد تغيير المادة الأولية راح يكون حساب الإنتاجية هي 1200 وحدة مخرجة على 5 ساعات عمل، فحصلنا على 240 وحدة مخرجة لساعة العمل. إذا مقدار التحسين بالإنتاجية هي الحالة الثانية ناقص الحالة الأولى نسبة إلى البيس كيس الحالة الأساسية، وحصلنا على 20% تحسين بنسبة الإنتاجية عند تغيير المادة الأولية. الإكزامبل اللي بعده a machine engineer finds that it usually takes him 2 hours to diagnose and fix a typical problem. What is his daily productivity? Assume at 8-hour day. مهندس ميكانيك يحتاج 2 ساعة عمل لتشخيص مشكلة محددة، راح تكون إنتاجيته بالعمل لتشخيص عدد من المشاكل هي حتكون 8 ساعات عمل نسبة إلى 2 ساعة تحتاجه كل مشكلة اللي يعتبرها المدخلات، فممكن حل أو تشخيص 4 مشاكل باليوم. الإكزامبل اللي بعده Mr. Richard believes that he can purchase a small computer troubleshooting device which will allow him to find and fix a problem incredible at least to his customers. Time of 1 hour. He will however have to spend an extra 4 hours each morning adjusting the computerized diagnostic device. What will be the impact on his productivity if he purchases the devices with 7 work hours? شخص يدعى مستر ريتشارد يقوم بشراء حاسوب صغير ويحتاج إلى تشخيص مشكلة العمل مالته بالنسبة للزبائن 1 ساعة عمل باليوم، ويقضي 4 ساعات عمل في تصليح المشكلة اللي تم إيجادها أو تشخيصها. المطلوب حساب الإنتاجية بالنسبة مستر ريتشارد باليوم. هو يعمل 7 ساعات عمل المخرجات وساعة عمل لتشخيص كل مشكلة، إذن إمكانه حل 7 مشكلات باليوم. لم يتم أخذ 4 ساعات الصيانة لأن ما قال المطلوب ساعات العمل الكلية أو ساعات العمل المستغرقة بصيانة كل حاسوب، لا، طلب بالسؤال فقط الإنتاجية، فهو حينتج حيشخص 7 حالات اللي تمثل الإنتاجية اليومية. Example: engineering woman is currently working a total of 12 ساعة باليوم to produce 240 dolls. She thinks that by changing the paint used for the thicker features and fingernails that she can increase the rate to 360 dolls per day. Total material cost for each doll is approximately $3.50. She has to invest $20 in the necessary supplies per day. Energy costs are assumed to be only $4 per day, and she thinks she should be making $10 per hour of her time. Viewing this from a total multi-factor productivity perspective, what is her productivity at the present and with the new paint? هنا امرأة تقوم بإنتاج مجموعة ألعاب أو قطع من الألعاب بما يعدل 12 ساعة عمل باليوم، نحصل منها على 240 لعبة، فهي فكرت لزيادة المبيعات وجذب الزبون أن تغير الطلاء الخارجي أو الألوان الخارجية، وأدت ذلك إلى زيادة المبيعات بنسبة 360 قطعة باليوم، علما أنه كلفة المادة للقطعة الواحدة تقدر ب$3.50، وكذلك كلفة الاستثمار أو نقول كلفة التجهيزات اللي تحتاجها بالإضافة إلى المادة الأولية $20. كذلك تحتاج إلى كلفة طاقة للحصول على المنتج الواحد $4 لكل يوم، ومصاريف أخرى موضحة بالجدول التالي. المطلوب حساب الإنتاجية متعددة العوامل
بالنسبة للحالة الأولى والحالة الثانية بعد تغيير مواصفات المنتج. Solution: multi-factor productivity output per total input labor plus material plus supplies plus energy. هنا بما أنه إنتاجية متعددة العوامل سوف نأخذ جميع العوامل التي تدخل بعملية التصنيع والحصول على المنتج الخارجي. العوامل كما موضحة بالحالة الأولية أو الحالة الحالية والحالة الجديدة. currently كلفة العمل هي 12 ساعة عمل باليوم في $10 لساعة العمل، حصلنا على $120. وكلفة المادة هي بالنسبة لي $3.5 لكل وحدة منتجة، بما أنه عدد الوحدات المنتجة 240، إذن كلفة المادة الكلية هي 3.5 في 240، وبالتالي تكون $840. وكلفة التجهيز $20، وكلفة الطاقة المستخدمة 4. يتم جمع المبالغ للكلفة الحالية بالنسبة للمدخلات، نحصل على $984. وبما أن الإنتاجية هي المخرجات نسبة إلى المدخلات، المخرجات 240 قطعة أو وحدة منتجة على المدخلات الكلية، نحصل على 24% بالحالة الأولى. بعد إجراء التغييرات وتغيير لون الطلاء والمواصفات الخارجية، هنالك عوامل أدت إلى تغييرها. نلاحظ أنه ساعات العمل وهي كلفة عمل الساعة الواحدة هي ثابتة $120، بينما عدد المخرجات بالحالة الثانية أصبح $360. وبما أنه زاد عدد المخرجات إن زادت كلفة المادة الأولية المستهلكة في الحصول على مخرجات أكثر، وبالتالي راح تكون كلفة المادة الوحدة في عدد المخرجات حتكون الكلفة الكلية $1260، وزادت عن الحالة الأولى. كلفة التجهيز ثابتة وكلفة الطاقة ثابتة، مجموعهم بالمدخلات حيكون $1404. وبما أن الإنتاجية تمثل المخرجات على المدخلات بالحالة الثانية، المخرجات هي 360 قطعة على مجموع المدخلات، وحصلنا على زيادة النسبة 26%. Example: how would total multi-factor productivity change if using the new paint raise material cost by $0.50 per dose. إذا الحالة الجديدة أدى إلى زيادة كلفة المادة بالنسبة لكل لعبة منتجة أو قطعة منتجة بزيادة $0.50، هاي $50 تضاف على كلفة المادة الأولية لكل قطعة منتجة. احسب الإنتاجية متعددة العوامل بعد التغيير الحاصل. Solution: if the material cost increased by $0.50 per dose، إذا زادت كلفة المادة لكل قطعة بنسبة $0.50، سوف يكون المبلغ الحالي أو الإنتاجية الحالية بعد التغييرات labor كلفة العمل هي طبعا 12 ساعة عمل في $10 بقت كما هي. التغيير أصبح على كلفة المادة ماتيريال 360 قطعة منتجة بزيادة على المادة الأولية. بالحالة الأولى كانت $3.5، زادت بالحالة الثانية $50.50، إذن أصبح كلفة المادة الأولية لكل قطعة منتجة $4، وبالتالي الكلفة الكلية للمادة $1440. وبالنسبة لكلفة التجهيز ثابتة، كلفة الطاقة ثابتة، وبمجموع المدخلات حصلنا على $1584 كمدخلات، والمخرجات هي 360 نسبة إلى المدخلات، حصلنا على 23%.